السلام عليكم. في هاد الفيديو هادي غادي نشوفو كيفاش نديرو واحد لافونت. الو باش نديرو واحد لافونت عندنا جوج ديال لي بوسيبيليتي. هي كنديرو هنا اجوتي اون فونت كما درنا اجوتي ان اشا في الاول، كنزيدوها من هنا كنزيدو لي برودوي. هي كنديروها بالبي او اس. بي او اس هو بوين دو فونت. غادي نشوفو اول حاجه بي او اس. هاد البوين دو فونت بحال هداك اللي كيكون في لي سوبر مارشي، كيكون غالبا كونيكتي لواحد ايكرون تاكتيل. هنا كيكون عندك كاع لي برودوي اللي عندك. هنا كتدخل سوا السمية سوا النيميرو سوا الكود بار. يعني فاش كيكون عندك داك الليكتور كود بار، غير كدوز على داك الكود بار ديالك ديال البرودوي، كيطلع لك اوتوماتيكمون هذا البرودوي. هنا في هاد لوكا مثلا ما عندناش داك الليكتور، غادي نخدمو عادي. غادي نشريو مثلا، نديرو باغ اكزومبل غادي نشريو هاد لي تيشيرت. غادي نديرو تيشيرت، كيخرج لك كيقول لك مثلا هاد التيشيرت لاكوست في الام في النوار ديالو بقاو فيه 15 بيس، الاخر 10 الاخر 5. بغيتي تشري باغ اكزومبل لو بيسي، كتشري البيسي. تقدر تسيليكسيوني من هنا. الا درنا مثلا شرينا هذا، كيطلع لنا اوتوماتيكمون لو بري ديالو اللي هو 9000 درهم. زدتي مثلا اخر شريتي هاد الامبريمونط، كيطلع لك 1000 درهم. بغيتي تموديفي هاد لو بري هذا، كتجي لهنا كتموديفيه. مثلا بانلك شي كليون قلتي بغيت نبيعو له ب 9500 درهم، كتزيد 9500 درهم. هنا كنختارو لو كليون ديالنا. الا ما كانش كنزيدوه دغيا من هاد البلاصه، من هاد الفنيتر. سينون كنطابيو باغ اكزومبل ان كليون باغ اكزومبل. لا، باردون باردون. غادي نزيدو باغ اكزومبل هنا. لا ماشي هذا، سي تا بري دو فونت. ابراهيم سي ان كليون. دونك يكون عندنا جوج ديال لي برودوي. الثمن الاجمالي ديالهم 10500 درهم. بغيتي تزيد لا غوميز، كتزيدها من هنا. كتزيد باغ اكزومبل لا غوميز ديال البورسونتاج، نقول مثلا ديال 10%. كيتنقص لو مونطون، كيولي 9450 درهم او ليو دو 10500 درهم. بغيتي تزيد لي فخي دو شيبين، سي لو فخي دو سون لي فخي دو ليفريزون، كتزيدهم من هنا. بغيتي تزيد لا تاكس، كتزيدها من هنا. وهنا كيكون عندك لي موين دو بايمون. سوا تخلص اون اسبيس، سوا لا كارت، سوا باغي تخلص كريدي. هنا سسبون، كتحبس لا فونت ديالك. باغ اكزومبل باردون باغ اكزومبل جا عندك لو كليون، بديتي كوموندا المسائل ديالو، ولكن باقي ما خلص. قال لك بلاتي نمشي نجيب فلوس مثلا، ما كانوش عندي فلوس. كدير هنا سسبوند. ولكن فاش كدير سسبوند، هادو راه كيتنقصوا من الستوك عندك. بحال قلت لك كتريزيرفيهم ليه بما يرجع، وكتكمل لا فونت ديالك عادي. هنا باغي ترجعو غير دوفي، باغي تعطيه غير دوفي، هنا سي ان بغول. هاد لا فونت مولتيبل كنديروها الى مثلا دابا حنا عندنا 9450 درهم. السيد عطانا مثلا 10000 درهم، عطانا ان شيك دو دو 10000 درهم. هنا كنزيدو نيميرو الشيك الا بغينا. كيقول لك الشونج هو 550 درهم، يعني خصك ترجع ليه 550 درهم، حيت هو عنده 9450 درهم توتال ابي. هو عطاك 10000 درهم، خصك ترجع له 550 درهم. اولا الا خلصك غير شي حاجه، مثلا خلصك غير 5000 درهم، ما تبقاش تطلع. غادي تطلع دابا في ليكيليبر، يعني خصو يخلصك 4450 درهم. يعني الا درنا مثلا خلصنا غير 5000 درهم، باقي كنتسالى 4450 درهم. نديرو فيناليزي لو بايمون. ليميت كريدي كليون ديباسي.
هاد لو كريدي درنا له بالنسبه هادي بالنسبه لان كليون. فاش يلاه كتزيد داك لو كليون كديتيرميني زعما شحال ديال الكريدي اللي ما خصكش تفوت ليه. في داك الاول فاش زدنا لو كليون درنا له بلي راه 0 درهم حيت ما ديتيرميناش. حنا غادي نختارو ان كليون عادي نديرو هذا سي ان كليون باساج، يعني شي واحد غير دايز ماشي ضروري يكون اونجستري عندك في لاباز دوني. غادي نخلصو بايمون مولتيبل نقولو 9450 درهم. نقولو عطاك هو 10000 درهم حيت ان كليون باساجي ما تقدرش دير له كريدي. نقولو عطاك 10000 درهم كتردلو 550 درهم فيناليزي لو بايمون. هنا لا فونت هنا كيعطيك لا فاكتور ديالك اللوغو فاكتور نيميرو 44 ها لو مونطون هما لي زارتيكل اللي عندك. السميه ديال لو كليون هذا سي ان كليون باساجي. هنا كيقول لك تحيدتي ليه 1050 درهم ديال لا غوميز. كان عنده جوج ديال لي زارتيكل وعنده واحد المونطون ديال 10500 درهم. شحال رديتو له مونطون روندو 550 درهم وهذا لو توتال. وكت اونغيستري الا باغي تامبريمي ديك لا فاكتور ديالك عادي. دايوغ غادي تلقاها زادت عندك ليستوريك ديال لي فونت ديال 9450 درهم باي. نفترضو باغي تزيدها ما بغيتيش تخدم نتا بهاد البي او اس، واخا كيبان لينا احسن حاجه هي هاد البي او اس حيت سهله في الاستعمال ديالها. نفترضو بغيتي تزيد لا فونت ديالك من هنا كتزيدها. كتزيد مثلا هنا لومبلاسمون هنا لو بري دو فونت par défaut هذا سو سون لي غروب دو بري. انا خليتي الا خليتي بار ديفو راه كون بار ديفو. بغيتي تزيد واحد لو غروب دو بري. ان غروب دو بري شنو هو ان غروب دو بري؟ غادي نشوفو كيفاش نزيدو باقي ان غروب دو بري في واحد لا فيديو اخرى. انا ريتايل يعني هو انا ديتاي. يعني مثلا عندك واحد لو غروب ديال بري ديتاي كتنقص بار ديفو واحد 10% على ديال الثمن الاصلي، ولا كتزيد 10% ولا كتزيد 20% انت كتحدد. باغي دير مثلا واحد الثمن ديال الجمله ثمن ديال الديتاي كتزيدو من هنا. نخليو بار ديفو نخليو هاد working customer. هنا لي كونديسيون دو بيمون يعني يبقى يخلصك في لي جوغ الا بغا دير مع الطريطات باغ اكزومبل. هنا فينال كتزيد بلي راه زعما غادي تخلص ماشي بغيو ماشي دوفي، يعني غادي نديرو له فاكتور. هنا لو شيما ديال لا فاكتور يعني لا ستركتور ديالها. هنا كنزيدو لي برودوي نزيدو مثلا لو ميال هاد الخطره نبيعو مثلا ليتل بارنو لو ميال ومثلا لو لي نديرو منو مثلا جوج ولا ثلاثة كاع 900 درهم حيت دايرين 300 درهم الواحد. سينون بغيت موديفي كتموديفي لو بري من هنا. الا بغيت موديفي انا يعني عندنا لو توتال ديال 903 درهم. نفس الشيء بحال البي او اس. غير البي او اس سي بلو سامبليفي، اما نفس لي زانفورماسيون اللي كاينين هما اللي كاينين هنا. هنا كتزيد لو بورسونتاج ديال لا غوميز. باغي تزيد له لا غوميز باغي تزيد له الطاكس فري دو ليفريزون. هنا كتخلص هنا لو بايمون لو موين دو بايمون يقدر يكون ان اسبيس كارت شيك فيرمون. نديرو مثلا هاد الخطره يخلصنا ولا يخلصنا فيرمون باغ اكزومبل. خلصنا فيرمون هنا كتدخل النيميرو ديال لاكونت ديال لو كونط بوكي باش تبقى عندك واحد لا تراسابيليتي ديال هاد البايمون. هنا لو مونطون. بغيتي تخلص كريدي ما يخلصكش كلشي كتخلص داك لو مونطون اللي عطاك 500 درهم. ما خلصك والو كاع كتخليه 0 درهم. مثلا غنخلصو له كريدي 903 درهم كدير سوفغاردي. فوالا دونك في هاد الفيديو شفنا كيفاش كنديرو جوج ديال لي تيب دو فونت. هو لاحظتوا هنا هاد الفونت الاخرى دو حيت ما مخلص فيها والو 903 درهم. دونك كما قلت لكم في هذا الفيديو شفنا كيفاش كتزيد واحد لا فاكتور سواء عن طريق البي او اس سواء عن طريق فونت عادي. دايوغ بالنسبه للبي او اس فاش كتساليو فاش كتساليو فاش كتساليو كتلقاو عندك هنا لو ديتاي دو لا كاس. نسيت ما شرحتش لكم واحد الحاجه. مثلا نديرو بحال غادي نعاودو ازيرو كولاتيو لا كاس.
المهم فاش كتبغي افون بعد عندنا لو ديتاي ديال لاكاس، كيكون عندك الديتاي ديال كاع داكشي اللي درتي في النهار ديالك، ديال البيمون ديالك في ديك لاكاس. يعني هاد الليكيد اوما كيطلبوا لك في الاول، يعني داكشي اللي عندك ديال الليكيد فاش يلاه حليتي في الصباح. مثلا الا درتي 0 درهم كتبقى 0 درهم. هنا لي بايمون اون اسبيس، حقاش خلصنا غالبا غتكون هادي غالبا حيت رجعنا واحد البرودوي. مع هذا سي ان ديتاي ديال لي ترانزاكسيون اللي قبل داكشي، اش قلت لكم زعما نديرو واحده اخرى جديده باش تشوفوا كيفاش. هنا لي بايمون باغ شيك، هنا لي توتال دو رومبورسمون، فونتا كريدي، يعني كيعطيك ديتاي ديال كاع داكشي اللي دوزتي في النهار. لا مارك حنا ما كناش ديتيرمينا لا مارك، 7 ديال لي زارتيكل، ها لو مونطون توتال ديال ليوتيليزاتور، يعني داك خونا اللي كان في لاكيس اللي كان كيطابي. وهنا لو دي دات تاعو. فاش كتسالي وكدير كلوتيغي، بحال هكا فاش كتسالي النهار ديالك كدير كلوتيغي، كدير كلوتيغي لاكاس. الا بغيتو تشوفو كيفاش كتكون فاش يلاه كتبدا، فاش يلاه كتدخل بي او اس، كيقول لك اين ديبو، فين كاين نتا، يعني هاد لاكاس ديالك فين كاينه، واش ديبو ولا ديبو دو. ولا كيقول لك دخل لي هذاك الكاش اللي عندك انت ديك الساعات باش بادي النهار ديالك. صافي مثلا بادي ب 1000 درهم، كدير اوفري لو ريجيستر، كتبدا البي او اس ديالك. وديك الساعات اي ترانزاكسيون درتيها كتطلع لك في داك لو ريجيستر اللي شرحنا قبيله. مثلا هاد لاباج اللي درنا دابا غتطلع لك في لو ريجيستر. هنا بايمون توتال 1600 درهم، بايمون اون اسبيس. هنا 1600 درهم يعني التوتال ديال داكشي اللي عندك في لاكاس ديالك، حيت كانت عندنا 1000 درهم ليكيد زائد 600 درهم ديال لافونت، هي 1600 درهم. لان جوج ديال لي زارتيكل التوتال ديالهم. اي دايوغ اوسي تقدروا تشوفوا لو بروفي دو جوردي من هنا. هنا كيطلع لك كاع داكشي اللي درتي في النهار ديالك، هل لو بينيفيس بروت ولا لو بينيفيس نت. وكيشرح لك انا كيفاش تحسب هاد لو بينيفيس نت. هنا لو توتال ديال لي فونت 12000 درهم، توتال ديال لي زاشا 240000 درهم، لي روتور ديال لي زاشا، لي فخي ديال ليكسبيديسيون، لي خلصتي، لي غوميز. يعني الديتاي، لو ديتاي ديال لي ديتاي تقدر تاكسيدي ليه من هنا، من لو بروفي دو جور.